قبل ما نبداو ما تنساوش تكليكيو على زر الاشتراك والجرس باش توصلوا بجديد الحلقات. السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا في صحه جيده. اليوم ان شاء الله باذن الله نقدم لكم وصفه رائعه تجي غزاله. هو السفنج اسباني، ساهل بزاف وتيجي لذيذ وزوين. تحتاجوا في المقادير عندي 300 غرام ديال دقيق الفورس الممتاز، عندي هنا واحد المعلقه صغيره كما تشوفوا هكا غير صغيره ديال سنيده، ما تنكثروش بزاف باش ما يتحمرش. حنا نبغيو نطيبوه وما يطيبناش من الداخل، غير شويه ديال سنيده. عندنا شويه ديال الملح اللي غيملح لنا هاد 300 غرام، وعندي معلقه عامره ديال الخميره حبيبات كما تشوفوا. والخميره تتبقى على حسب الجو، كان عندنا الجو سخون تنديروا غير واحد الكميه قليله، كان الجو بارد تنديروا شويه ديال الخميره زايده. انا درت هنا معلقه صغيره عامره. عندي كاس ديال العنبه ونص ديال المدافي، واللي احتاجيت غنقولوا لكم. بسم الله على بركه الله. تنديروا هاد شويه ديال السنيده وتنخلط هاد المكونات ديال شويه السنيده مع الخميره وشويه ديال الملح. طريقه سهله تنخدموه غير هكا بالطراب اليدوي وتيجي رائع. جربوه لان تيجي غزال ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. غندير كاس ديال الماء ديال العنبه وغنبدا نخدم، وإلا خصني انا غنزيد نص كاس. نبقاو نخدمو هكا غير بالطراب اليدوي تيجي بحال السفنج المغربي. غنزيد شويه ديال الماء غنقول لكم شحال جات. ضروري ما تخدموا شويه كتيفاتكم، كميه قليله ساهل. نخدموا هكا مزيان، ضروري ما نخدموا، ضروري ما تنخبطوه هكا مزيان باش يطلق لنا الدقيق ويتخدم مزيان. تقريبا خدا ليا 2 الكيسان ديال الماء، وانتم حطوا حداكم ديروا كاس ونص وزيدوا بشويه بشويه تيولي لكم على هاد الطريقه هكا. هذا هو القوام ديالو اللي بغيت. نزيد نخدموا شويه لان كاين دقيق اللي تيشرب كاين اللي ما تيشربش. المهم سيده 2 كيسان ما ديروش دقه وحده، غتبدا بكاس تزيد نص كاس، وإلا خصها تتبقى تزيد بشويه بشويه. انا كما تشوفوا زدت نص كاس ثاني، بقى ليا منه هاد شويه كما تشوفوا. هاد شويه تقريبا خدا ليا 2 كيسان. تيولنا على هاد الشكل. نزيدو شويه غنغطيه ونخليه يخمر. بارك عليه. غنجمع هاد الجناب هكا وغنغطيه بواحد البلاستيك غذائي ونخليه يخمر. بسم الله. نغطيوه هكا بلاستيك غذائي وتنخليه يخمر. تقريبا من 20 دقيقه حتى نص ساعه، نشوفوا على حسب. الا دفيناه مزيان تيكون الماء دافي، هذا غير تيخمر. حطوا واحد البلاصه دافيه دغيا تيخمر. انا غنقول لكم شحال ديال الوقت خدا لي، ضروري ما نغطيو شي حاجه شويه نعاونوه باش يخمر. وغنخليه ان شاء الله ونتلاقاو من بعد يخمر باش غنبداو نقليو. السفنج ديالنا بعد ما خمر كما تشوفوا تيدير هكا هاد الفقاعات، تيبان لنا راه خمر. ما غنحركوش. غنحتاجوا هاد الكيس ديال الحلواني جوطاد، لكن عندنا كبير من الاحسن. انا عندي غير صغار تنديرو هكا في شي كاس وكنعمرو فيه هنا. تكون عندنا المقله دايرين كاس زيت الصفار. تناخدو هكا بالمعلقه. بسم الله. وتنديرو هكا في هذا الكيس. طريقه سهله. تنديرو غير قياس لان الكيس صغير ماشي كبير.
بسم الله. بس انا هذا القياس كما تشوفوا كتكون عندي الزيت تسخن كما تشوفوا. انا دايره الزيت تسخن في المقله. تناخذو هكا تنقطعو بالمقص كما تشوفوا. بسم الله. هذا القياس. انا دابا عندي الزيت سخنات وغنبدا ندير العجينه ديالي في المقله. بسم الله على بركه الله. بسم الله. تنديرو على هذا الشكل، تنديرو على القياس ديالنا المقله. كما تشوفوا كيف تيجي كله مثقب. تكون على حسب المقله. انا عندي هاد الكيس عندي صغير ما هزلياش العجينه بزاف، ما هو غيجيني على حسب المقله نزيد دوره واحده اخرى، ولكن انا عندي الكيس صغير. اللي عنده الكيس كبير غدير على حسب المقله اللي عندها. اللي عندها صغيره غدير قياس صغير، اللي عندها المقله كبيره غدير على حسب المقله ديالها. تنخليوها هكا حتى تطيب لنا من هاد الجهه وتنقلبوها. دابا نحسوا بها طابت تنطلعوا عليها كامل حتى تتبان لنا راه طابت. تنقلبوها. ضروري ما نستعينوا بشي جوج هكا ديال الخشب هانتوما كيف تشوفوا، ونخليوها تطيب من هاد الجهه ونحيدوها ونديروها فوق الورق المنشف وعاد نزيدو وحده اخرى عاوتاني. كما شفتي يكون باين خاوي مفشفش من الداخل. ان شاء الله حتى طيب وغنقدمها لكم، غنقطع لكم باش تشوفوها من الداخل كيف تيجي. بسم الله. بعد ما طابت نحيدوها هكا ونديرو هكا في واحد الطبسيل فوق الورق المنشف تجينا على هذا الشكل. دابا غنزيد معكم ان شاء الله واحده اخرى. بسم الله على بركة الله. انا عندي الكيس صغير تيعذبني شويه، كون ما كان عندكم الكيس كبير من الاحسن. نخليها تطيب من هاد الجهه ونقلبها الجهه. بسم الله. دابا نقلبوها من بعد ما طابت. ونخرجوا الزيت الطريه في الفخار. وانا غنبقى هكا حتى نكمل هاد الكميه اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله باش نقدموها بالصحه والراحه. بسم الله. دابا نبداو نقطعوها هكا تجي مقرمشه وتجي من الداخل خاويين. هانتوما كيما تشوف كيف تيجي خاوي من الداخل مقرمش من الفوق ومن الداخل. هانتوما كيما تشوفوا تيجي رائع وان شاء الله نقدمه لكم بالصحه والراحه. هاد السوج ديالنا بعد ما طاب كيما تشوفوا انا قدمته مع الصلصه ديال الشكلاط. تنديروا الماء طايب واحد الكميه على حساب شحال الشكلاط عندنا. مثلا كاس ديال الماء طايب ديال العنبه تندير مع واحد الكاس ديال الشكلاط ديال الدراري الحلو كما تشوفوا. تنديروا هكا تنخليوه حتى يطلق فيه مزيان، تنحركوه كما تشوفوا وتيدوب وتنقدموا معاه حتى تيبرد وتنقدموا معاه تيجي رائع كما تشوفوا. يا اما تنهزوه ونديروا له على هذا الشكل هذا وتناكلوا، اما تنزوقوا به من الفوق واستداري على الاختيار. بسم الله. تنديروا لها الطريقه هذه وتنقدموه بالصحه والراحه.